السلام عليكم خوتي العزاز. اليوم جينا لشاطئ تاكر اللي متواجد في نواحي مدينة اكادير، اللي كيبعد على المدينة بالضبط شي 15 كيلومتر. المهم جينا ندوزو وقت زوين هنا ان شاء الله، وراه نصوروا لكم كلشي وتشوفوا كلشي ان شاء الله. يلا خليكم مع الفيديو ديالي، واللي عجبو هادشي اللي كندير يدير لنا شي like وشي متابعه باش نقدر نستمر في هذا المحتوى ان شاء الله. يلا خوتي العزاز خليكم مع الفيديو. ها هي بلاصة لقيناها، شفتوا، نجيو نريحو هنا. اما المسائل ديالنا راه نرجعو هنا نقيو المسائل. غنجمعو شوية د العويدات بعدا باش نشعلو العافية ان شاء الله. ايه بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. لقينا هذا نديروه طبله، هذا غنديروه طبله، طبله مصنعه. ها هي العافية شعلناها بعد عناء طويل، شعلنا العافية. وها المهم هنا تغسلناهم غنقادو دابا المسائل. المشكل ديال هاد الدجاجة هادي هي جبناها من ال frigo مكونجليه، فهمتي؟ خصنا كيفاش نديرو دابا، خصنا عرفنا الحل ديالها. واقيلا الدجاجة غتعوم. ها هي الدجاجة، هذا هو الحل الوحيد اللي درت ليها، حيت ما عندي حتى شي حل اللي غنديرو ليها. درتها هنا فوق العافية لربما تحل مزيان، واصلا غندير لها دابا العطريه ديالها والمسائل غتحلها شوية باش نريقلها. سلام يا اخي العزيز مصطفى، تحياتي لك اخي مصطفى. تبارك الرحمن. البرد ما خلاهاش تطيب، فهمتي؟ وحنا نشدو داك الحجر دورناه عليها هاكا. دابا بغينا نقسموه على النص باش تطيب، من الاحسن نقسموه على النص من الاحسن. يلا سير اخي مصطفى دير يديك. ما شاء الله والله العظيم الا ما شاء الله. ها البراد، ها الدجاج.